يا صباح الهدوء والرواق، كيفكم صبايا؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. انتم عم تشوفوا فيديو اليوم، اهلا وسهلا فيكم كلكم، نورتوا قناتي. اهلا وسهلا بالصبايا الجداد اللي انضمت لقناتي جديد. بدي رحب فيكم من وين ما كنتوا عم تتابعوني. هون صبايا شلت الغسيلات من برا لانه كان عم ينزل مطر وكانوا هن نشفانين، بس بلشت تنزل مطر فقلت لشيلهم. وكمان الكرسي الهزاز غلفته مشان ما يجي عليه المطر. طويت الغسيلات حطيتهم بغرف الأولاد منشان يرجعون لمحلاتهم، يعني بس يرجعوا من المدرسة. وهون عندي الكويات كمان حطيتهم، مع انه قبل بيوم كنت كاوية كل الكويات والسلة فاضية، بس يعني لازم تتعبى، ما لازم تضل فاضية. هلا هون قمت المنشر الغسيل وبدي فوتها لجوا. الجو كتير حلو، انا كتير بحب هذا الجو. انتو خبروني كيف الجو عندكم؟ صار برد، عم ينزل مطر؟ كيف الاجواء عندكم ومن اي بلد يعني؟ هلا هون حبيت قبل ما ابلش شغل هيك ساوي اكلة سهلة وسريعة وطيبة. هلا هون جبت المقلاية، حطيت زبدة وحطيت ذرة صفراء مثلجة، وبعدين حطيت معلقة سكر وحطيت فلفل أحمر ومايونيز ومعلقة جبنة كريمية، وكل ما بتحطي شغلة حركيهم. وهلا هون جبت البصل الأخضر، بس بدي الأخضر اللي من فوق بقطعه وبحطه فوق الذرة. مثل ما شايفين عم تفرج على سالي. مين بحب هذا الأفلام كرتون؟ أنا كنت كتير حبه وقت كنت صغيرة، الصراحة كان كتير هيك اتأثر فيه بسالي، يعني وقت الأنسة هي تبعها تزعجها وتضايقها. حتى كنت أقعد أنا وإخواتي هيك بالغرفة، فأحيانا وقت تكون عم تبكي أو متضايقة يدمعوا عيوني، يعني يقولوا لي إخواتي شو عم تبكي، أقول لهم لا اتاوبت. فمين مثلي كان هيك يتأثر فيها وهيك بقصتها. هلا هون حطيت كريمة طبخ كمان معلقة، وحطيت جبنة قشقوان، وبتحركيهم لحتى يغلوا، بتكون جاهزة الأكلة. الصراحة هي الأكلة كتير دسمة، بس أنا ما بخاف، يعني بعرف إنه هلأ بالشغل بيروحوا الكالوري كله يلي أكلته بيروح كله. هلأ هون كمان حطيت بابريكا وخلص بتحركيهم وخلصت الأكلة. هلا هون على الغدا حبيت اعمل شاورما سورية بالفرن، كتير سهلة وسريعة. حبيت اني تبل الدجاج قبل بوقت، يعني قبل بثلاث ساعات 4 ساعات، بس الافضل انك تبليهم قبل بيوم من المساء، يعني بيطلع اطيب. التتبيلة هي نص كاسة زيت زيتون، نص كاسة لبن، عصير ليمون، توم مهروس، ملح، بهارات الشاورما، بابريكا، معلقة كبيرة فلفل أسود، وكزبرة نص معلقة، وهيل مطحون، وكمان قرفة وورق غار، وليمونة شرحتها هيك مثل ما لكم شايفين، وغلفت العلبة وحطيتهم بالبراد. رح اكتب لكم البهارات تحت بصندوق الوصف وبأول تعليق اذا حبيتوا تعملوا منها. وكمان حطيت لها دبس البندورة، نسيت يعني لكم. هلا هون حبيت اعمل تحت البراد، من وقت جبت البراد وانا ما زحت تحته لانه كتير تقيل وكبير يعني، والمكان كتير ضيق، كتير صعب اني طالعه. كل ما اقول انه بدي زوجي هو اللي يعني يزيحه بنسى او بيجي تعبان او هيك، فقلت خلص رح ساويه انا لحالي. مثل ما شايفين غبرة كتير تحت البراد، كنستها بالمكنسة، وبعدين هلا بجيب الممسحة بمسح وبمسح البراد هيك كلياته من فوق كمان ومن تحت، وبعدين برجعه لمحله هيك. نظافة عن جد يعني بتحسوا براحة نفسية بالنظافة. بعد ما سويت البراد تذكرت انه برا في باب محل ما بنكب الزبالة، الباب كتير حديد يعني وقت بنفتحه كتير كتير بيطلع صوت، فاولادي المسا وقت بقول لهم تعالوا كبوا الكيس بيقولوا لي ان احنا ما بدنا، كتير صوته مزعج وبنخاف منه. ففكرت قلت خليني احط له زيت هيك ما بننزعج والجيران ما بينزعجوا وقت بنفتح الباب، وهيك بصير بلا صوت يعني. ففعلا حطيت له زيت من اطرافه من الحدايد اللي على جنب، ومثل ما شفتوا مثل ما سمعتوا يعني ما عاد طلع صوت. هلا هون حبيت ساوي هي خزانة تبع الأحذية تبع الأولاد، هيك كل فترة بمسح لهم بواطهم هيك مسحة راكزة. أحيانا وقت يتوسخوا كتير بحطهم بالغسالة، بصراحة ما كتير بحب أغسلهم بالغسالة، كتير بينهروا فورا ومن جوا الزيت تبعه بينشال قد ما كان البوط منيح وماركة يعني بالغسيل بالغسالة بينتزع. فبحب اني ساويهم هيك بهي الطريقة. هذا البخاخ جايبته هو خاص للأحذية من عند فلو، بتلاقوهم عند الكاشير. فهيك هي رغوة وبتمسحي، انا بمسح بالمحرمة المعطرة، بحط عليها الرغوة وبمسح. الصراحة ظريف، بس لإلكم الحقيقة يعني البخاخ المزيل الدهون اللي بأرجيكم إياه دائما بستعمله، مفعوله أقوى. يعني إذا بدكم تمسحوا بواط لونها بيضة وهيك، رشوا بالبخاخ المزيل الدهون، عن جد كتير يعني رهيب، فورا بيقشط قشط يعني. هلا هون مثل ما شفتوا جبت بطاطا كبيرة قشرتها وقسمتها من تحت هيك لحتى ما تميل وقت نحط الدجاج هيك وتقلب، فبتقسميها من تحت لتصير هيك نفس المستوى. بعدين بتلفيها بالورق القصدير، وبعدين بتحطي سيخ الخشب السميك من شان ما يطق سيخ الخشب وقت بتحطي الدجاج عليها. هلا هون صدورة الدجاج اللي تبلناهم صرت حطهم وحدة عكس وحدة، من شان شو؟ من شان ما تقلب، مشان ما يصير التقل على مكان واحد، هيك بتتوازن بكل مكان وبتضل هيك ثابتة. آخر شي حطيت بندوراي، انتي فيك تحطي بصل أو ليمون أو بطاطا كمان ممكن يصير. هلا هون الفرن شعلته على درجة 200 أو 250، يعني أعلى درجة حطي. وبعدين الصينية الكبيرة حطيت لها مي سخنة مثل ما شايفين. أنا حطيتها كمان الدجاج حطيته بالصينية مدورة من شان، لأنه هلأ بدها كل ربع ساعة تدوريها من شان تستوي من كل الجهات. فمثل ما شفتوا حطيت لها مي مشان المي، البخار اللي بيطلع من المي يسوي الدجاج من جوا من جوا وما تطلع ناشفة هيك. هلا هون حبيت لف ساندويش واعمل وجبه مثل وجبه الشاورما العربي اللي بنطلبها جاهز من السوق. حطيت مايونيز، هذا المايونيز انا عملته بس ما حبيت صور مشان ما يصير طويل عليكم، بس عاملته بفيديوهات قديمه، اللي بيحب حط له الرابط. حطيت بهي الخبز السوري، حطيت المايونيز السوري وبعدين مخلل وشاورما، وبهي الشوايه حطيتهم مشان سخنهم. وبعدين كمان قليت بطاطا وحطيت هي الحبوشات اللي بنحطها مع الوجبة الشاورما العربي. هلا هون بطلعها وبقطعها بصفها بهذا الشكل. عن جد بنصحكم تجربوها، كتير طيبة، أطيب من الجاهز يعني. هلا هون صار الليل وحبيت اعمل اكله مشهوره بسوريا اسمها فول نابت، ما بعرف غير بلدان ممكن تعرفوها، اكتبوا لي تحت بالتعليق اذا بتعرفوها. بس نحن هي الاكله اول ما كان يجي هيك البرد كان نص العالم تساويها لانه تحسسهم بالدفى. والصراحه وقت كنت روح على الشام هيك اتفتل بالاسواق كان دائما العربايات برا تكون صافه، عربايات الفول النابت هيك بكون البخار عم يطلع من العرباية، أول ما بتشوفيها بتحسي بالدفى. أنا الصراحة كنت آكلها عند تيتي الله يرحمها، كان عندها صوبيا حطب، كانت تساويها على الصوبيا الحطب، وهيك نحط الكراسي حوالين الصوبيا الحطب ونقعد ناكل، هيك تحسسنا بالدفى. عن جد أجواء كانت كتير حلوة. هلا مثل ما شفتوا، الفول بتجيبوه يابس ولازم تنقعوه من قبل بيوم بالمي، بتنفش الحبة. وبعدين مثل ما شفتوا أنا، حطيتها بالطنجرة، بتعبي عليها مي كتير يعني لفوق، وبتحطي ليمون، شرائح ليمون من شان الفول يضل هيك محافظ على لونه. وبعدين بدها ساعة لتستوي. أول شي بتشغلي النار تحتها كتير عالي لحتى تغلي المي، وبعدين بتوطي على الآخر وبتسكري، بدها ساعة بتكون استوت. هلا مثل ما شفتوا أنا هون، استوت الأكلة الفول. طبعا بالزبادي بتحطي معلقتين كمون مع معلقة ملح، بتحركيهم مع بعض. كمان المرقة تبع الفول بتنشرب كتير طيبة، بتحطي لها ليمون وملح وكمون وبتشربيها مع الفول. طبعا الفول بيتقشر، يعني بتحطيه بالكمون والملح وبتاكلي اللي بقلبه وبتشيلي القشرة اللي برا. أنا طبعا قعدت هون بالبلكون، كتير بحب أجواء المطر وريحة المطر وقت بتنزل، فحبيت أقعد برا مع إنه شوي برد، بس حطيت الشومونيه شعلته يعني وتغطيت وقاعدة عم باكل الفول السخن. عن جد كان هيك قعدة كتير حلوة. بس هذا هو الفيديو تبعي اليوم، بتمنى يكون عجبكم. إذا حبيتوا ما تنسوا تعملوا لي لايك وتشتركوا بالقناة. بحبكم كتير، سلام.